التخلص من الكلف أنصحكم بخل التفاح على قطنة، خل التفاح الطبيعي، هذه واحدة. ثنتين الصبار، الصبار اللي هي شجر الصبار الزينة، بناخذ قطعة منه بنقشرها بيطلع حلام دلكو على أي منطقة فيها إسوداد وفيها كلف لو كل يوم، ونتركه 10 دقائق ونشطف وجهنا بنستفيد. أيضا استخدام صابونة المقشر أو التقشير مرتين فقط بالأسبوع بنتخلص من هذه المشكلة. أيضا زيت اللوز الحلو بيساعد إذا استخدمناه آخر النهار.